وقفوا ورجوني دقيقة، تعالوا سكر لكم اياه. لا بعدنا. انبسطتوا؟ طب انا عم بمزح. كيف بدكم تلعبوا هيك اصلا؟ عادي. عم تروح. ممنوع الايد الثانية. يا حلوين. نعم نعم ماما. كيفكن؟ الحمد لله. بتعرفوا شو فكرة الفيديو اليوم؟ لا. ما بتعرفوا صح؟ أنا قلت لكم في فيديو بس ما قلت لكم شو هي الفكرة. شو بدنا نروح نعمل نحن؟ نشتري أغراض المدرسة. رح نروح نشتري شوية أغراض مشان بكرة أول يوم مدرسة، صح؟ حناخدكم معانا لبكرة. صح، حناخدكم معانا مشان تشتروا أغراض المدرسة. بس اللي انتو ما بتعرفوه انه رح نروح نشتري اغراض المدرسة وانتو توأم ملتصق. لا. اليوم رح تكونوا توأم ملتصق ليوم كامل. طيب. لا ما بصير. طيب. لا. لا لا لا. لا والله حتعمليها. لا لا. ماشي؟ يعني حتضلوا اثنيناتكم مع بعض لابسين هي كأنكم يعني توأم. ايه. اتفقنا؟ ايه يا يلا جربوا البسوها يا. مشان نسكر لكم اياها. شو بإيد وحدة؟ ايه. لا ما بتطلع. تعالي لما البس الايد الثانية، يلا نفس الشيء، يلا ماما. يلا يلا تعي لمان. لا بالايد الثانية ما هيك، ايوه هيك. خلوني سكروا وقفوا ورجوني دقيقة، تعالوا سكر لكم اياه. لا بعد ما لبستهم اياه، والله بس انا مجرد عم لبسهم اياه هني عم يتخانقوا. من هلا بلشتوا طولوا بالكم، لسه الفيديو طويل. لك طولوا بالكم. اول شغله هي الايد اللي جوا ممنوع تستخدموها. لا ممنوع تستخدموها، تمام؟ فهلا انتو حتطلعوا بالشارع بهذا المنظر. لا لا. شو حتجيبوا اغراض؟ ما لا ما بصير، خلص هذا تحدي لإلكن. ماشي؟ خنقت. كل العالم بتفكركن انه انتو دوأم. دوام. توأم. دقيقة خليني افك لك هاد لانه عم يخنقكن. يلا كل العالم دائما بيقولوا انه ليليان ولمار توأم، بس هني ليليان ولمار مانن توأم، بيناتهم تقريبا سنة وكم شهر. ها بلشنا مشاكل. وحدة بدها تقعد وحدة ما بدها تقعد. طيب هلا الفكرة يا حبيبتي، شلون بدك تلبسي بوطك؟ لا يلا حاولي. انا بساعدك. يلا ساعدوا بعض. لا انا ما عندي عندي فوق على الكنباية. طب كيف بدها تقعد فوق على الكنباية وانت تحت؟ عندي عندي عندي. وانت بدك نبقى بنعمل لك فيديو الك على حدا قد طولك، لانه ما بيمشي حال انت وياهم مع بعض. تمام؟ هتجري. شو؟ روحت لايدي. يا لمار شوي شوي، هي عم تساعدك، ليك عم تساعدك. خليها تقوم. طب عم تلبسك بوطك. ماما. يلا. ماما وقفي. ماما وقفي. يلا شوي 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 شوي، لا توقفي كلك، خليكي هيك شوي لتحت. لبستيها يا؟ ما عم بقدر. أسيل تعالي ساعديني. أسيل ساعديهم ماما. لا بدون اللعبة أسيل، ساعديهم بدون اللعبة. يلا لبسيها بوطة للمار. دخلت. خلص دخلت. أنا دخلتها. ايه ساعدي يلا ليلي انت كمان. وقعوا اثنيناتهم. قومي قوموا. هاتي. يا الله ياي. لك قوموا تحركوا يلا شوي شوي يلا. وهيك شحطيها للبنت شوي شوي عليها. يلا باقي الفرد الثاني. ما عم بقدر امشي. يا الله هي لسه ما طلعنا وهيك. قوموا. والله انا كيف بدي اوقع. السولي مصدومة شو عم يصير. لا تمشي قدام ولا ورا، امشي جنبها جنبها. ايه تعالي يا السولي. شوفنا. يلا هلا بتبول. لك شبكن شوفي كيف هلا بدكم تطلعوا على السيارة؟ لا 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 لا. شو لا؟ يلا لنشوف. بعدين أول شي تطلع لمار بعدين ليلي. يلا. لك شو؟ ايه ايه بدها تطلع، طولي بالي. ساعديني. يلا. لمار لمار ضيقة ضيقة. مضينا كلها خناق. مرحبا يا توأم ملتصق. اليوم حاخذكم كل المشاوير اللي فيها عالم. رح اخذكم على المول الكبير. لا ربي. مبلا. مش لا مبلا. شو رأيكم؟ لا. على المول الكبير تفرجوا عليكم العالم؟ لا. لا اليوم قررت اخذكم على الالعاب تلعبوا هيك. انبسطتوا؟ طب انا عم بمزح. كيف بدكم تلعبوا هيك اصلا؟ عادي. والله حتى صاروا توأم بالحكي. طيب صاروا يحكوا مع بعض. عادي. لا ما عادي. عادي بنقدر. لا حنروح نجيب اغراض. صح أسول؟ حلوين هيك ليليان ولمان؟ اه؟ قولي لهم قولي لهم. انتو هيك. قولي لهم انتو توأم؟ ماما يفتحوه. عم يفتحوه؟ عم تفتحوه؟ فتحنا واحد. ايه بس واحد، ما عاد تفتحوا اكثر. هلا بدكم تنسوا بنسكرها. طيب ها؟ لا لا. ما عن كيفكم. يلا لا. يلا يلا وصلنا على المول. بس امشوا شوي شوي بالمول، okay؟ يلا استني استني. ايه ايه طولي بالك طولي بالك بالهداوة. طولي وقفوا. عم تخنقني. طيب ماني يلا أسول. ليه فكيت ولا هي؟ بردنا شوبنا. يلا امشوا قدامي، امسكوا ايدين بعض وامشوا مع بعض. يلا يلا تفضلي. خبينا وراك. ليه؟ لك عادة خجلانين من العالم. لك ما بصير، تعالوا بدي صوركم. امشوا قدامي يلا. لا. لك والله عادي. ما حلو. يلا. ما حلو. لك امشي يلا نقطع الشارع قبل ما تيجي سيارة. يلا اقطعوا الشارع يلا. ما عم نقدر نمشي. ليه؟ اعتبروا حالكم ماشيين جنب بعض. يلا اطلعوا مع بعض، اطلعوا مع بعض. لا لمان لا ما تركضي بتوقعوا بعض، لا غلط. يلا قولينا حظ تحرك يمين شمال. طيب يلا. خبيني. لك عادي والله عادي. لا ما عادي. يلا لا. امسكوا ايدين بعض، امسكوا ايدين بعض يلا. ماما ماما أنا ليليان ولمان كتير خجلانين من منظرهم. لك والله عادي، شو بكون تحدي هاد. أنا بدي أفوت. شلون حاسين والعالم عم تطلع فيكم؟ بالله شو حاسين؟ ماما تعال. عم يهربوا من العالم ويتخبوا مشان ما حدا يشوفهم. يلا لنشوف. يلا حطوا. ماما لا لا بدي اخذ شغله كمان. يلا تفضل. لا شيل هاي، اعطيني بدي وحده من هاي. طيب يلا يلا امشوا. ماما. بعدين. دوروا دوروا مع بعض، دوروا مع بعض. لك ما بصير تستخدمي ايدك، لازم لمار تشيل معاكي. بس بس عادي عادي. يا بس هاي المرة سماح، مرة تانية لا. لا بس لأنه ماما بدها هاي. يلا بدنا سمون. لا السمونات الصغار تبع ال lunch box. ما هدول. ما هدول، في هون. دقيقة خلينا نشوف. يلا يلا انتو اختاروا. لا بدنا برجر. اخذت برجر مشان الغدا اليوم. اشوف. انا جبتها. اشوف. جبتها بدون. بس ما تازة ماما هدول. لا يا. خلينا نشوف مثلهم بس تازة. ها ليكي هدول شغل اليوم. انا بحط سكي شوي شوي عمهلكن. يلا مبسوطين؟ لا. وحدة بتقول ايه وحدة بتقول لا. يلا شو كمان بدنا لل lunch box؟ تعالوا ناخذ خضار. خلينا ناخذ. لا التحدي ما بصير تشلحي ظريفة. يلا okay. لا يلا لا هي ما ظريفة. هاي ليكي في هون. ما تشوف شيء. ممكن تساعدينا تشيليها؟ شو هاي؟ تشيلي. ليه ما فاتحة ايدك الثانية؟ ما بنقدر. لا وحدة تمسك وحدة تحط. يلا ما نمسكها انت. لا انت تساعدينا. حطوا هون. لا انتوا لازم تساعدوا حالكم بحالكم. ظريفة ايه. سمعتي شو قالت؟ ضريبي؟ ظريفة ايه. ضريبي. فتحت ايدي الثاني. ما ظريف. لا ما ظريفة. ظريفة؟ لا ايه. يلا خذي خذي. ظرف. كمان ظريفة ظريفة. ظريفة؟ ايه. لا ما ايه. خلص شيلي شيلي انت. اه دوروا دوروا باتجاه واحد، ما كل وحدة تروح باتجاه. يعطيكم العافية والله البنات ما شاء الله عم يجيبوا كل اغراضهم. يلا تفضل لك لمان. خلص خلصنا من هون، امشي يلا. خلينا نشرح. لا امشوا مشان تزينوا الاغراض. يلا تحيلي يا تحيلي يا. بس نوصل، بس نوصل لهنيك يلا. جيبي لنا بطيخ. طيب يلا جيبي لنا جاف. ماشي عمهلكم. ممنوع استخدام الايد الثانية. اعطينا اعطينا هي، اعطينا انا الاختيار. ممنوع استخدام الايد الثانية. ممنوع الاستخدام بالايد الثانية. لا غشاشة. لمان ليلي لمان وين رايحين؟ عم تستخدمي ايدك الثانية؟ لا لا لا. عم تستخدموا ايديكم هات. الحين هات. لا لا. حباب يا بس. فوتي ايدك. لا بس بس خليني. لا لا بس مشان افتحها. طيب تمام، بس فوتي ايدك لجوا. يلا. لا بس مشان افتحها. هلا بنفتحها بالبيت. لا هلا. بالبيت. لا هلا. ليكو اساسا هني توأم ملتصق، اجوا جابوا قال ورجيني ليلي شو جبتوا. جابوا مصاصات على شكل توأم ملتصق كمان. والله كنتوا قد التحدي اليوم، برافو عليكم شطورين. Bye bye. لا ما خلصنا. اسمحي لنا نفتح. ما خلصنا. Please. لا حتضلوا اليوم كله هيك. لا اليوم حتضلوا طول الوقت وانتو هيك. بلشوا يتفقوا يا جماعة، هني دائما بيتقاتلوا بالشكلون. هذا التحدي نفع معاهم انه ما يخليهم يتقاتلوا. عم بستخدم ايدي من جوا. ما بصير، انت ساعديها، انت امسكي لها اياها وهي بتفتح. يلا. مار انت امسكي. لك قولي لها وقت بدك تنزلي عشان تنزل معاكي. ساعدينا. لا. ليه؟ هات. شباب. شوف شو عم يعمل. لك وحدة من هون وحدة من هون، كيف؟ يلا تعالوا نقطع الشارع، يلا. لك شوفي شوفي، انت بدك اياها تجي من هون وهي بدها تروح من هون؟ طب شلون يعني؟ لاقوا حل بسرعة يلا. لك شو بكون؟ لك رجعتوا عصيتوا. يلا لاقوا حل. طيب استني استني اتركك. لك شو عصيتي يا للمان؟ تعصينا. لك حرام عليكي. انا شو اكلت؟ يا ويلكن. لك يلا، لك انت ارجعي لورا وانت تعالي هيك انزلوا. ايوه زبطوا. يلا على السيارة، يلا شوف كيف حتطلعوا من السيارة هلا مرة ثانية. تفضلوا. يلا. هلا بعد ما رجعنا على البيت وخلصنا التحدي، شو رأيكم بالتحدي؟ حلو حلو بس صعب كان. مش حلو بس صعب صح؟ ايه طلعتها. حلو انكم تكونوا توأم؟ لا ما عجبكم انه تكونوا توأم؟ صرنا ساعة. اساسا اليوم انتم حطمتوا رقم قياسي انه ضليتوا 5 دقايق بدون ما تقاتلوا. اكتبوا لنا بالتعليقات اذا ليليان ولمان بتحسوا انه انجزوا هذا التحدي ولا لا. انتم شو برايكم، انجزتوا ولا لا؟ ايه انجزوا. صرنا 1000 ساعة. 1000 ساعة يا لطيف. صرنا ساعة. وي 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 وي. شوف عم تروح. عن جد والله ممنوع الايد الثانية. يلا لهون. وال subscribe. Bye.